الله وبركاته. يا جماعه اقول لكم على كام معلومه غلط، بالذات الناس اللي بتلعب بطولات. يعني ايه احمل همبرجر؟ همبرجر ايه؟ عباره عن حته عيش توست وعليها حته لحمه فاسده وعليها حته جبنه ملهاش لازمه وطماطمايه. ايه هو بقى اللي هيحمل لك فيها دي؟ دي اول معلومه خطا. انا واخد 4 مرات بطولات في العالم، عمري ما حملت كلام الفضه ولا بيتزا ولا الكلام الفاضي ده. ده كلام ملوش لازمه خالص. وتاني حاجه يقول لك ايه؟ اعمل تكرار عد تنازلي. يا جماعه ده غلط، انتوا اي حاجه تقلدوا اي حاجه. معرفش، في محترفين كتير بيلعبوا تمرينات غلط، والفيديوهات اللي هم بيعملوها ديت على يدي شو غلط يا جماعه. مفيش حاجه اسمها عد تنازل، نزل وهتتعب الناس ليه معاك؟ تتعب ليه؟ حضرتك الاثنين تحت تنزلك، طب ارمي 15 عده بوزن ثابت. هي كده ننزل اي حاجه تقلد. دي اول حاجه. ثاني حاجه يقول لك ايه؟ لا مؤاخذه عن واحد متجوز يقول لك ما امارس يعني ما عاشرش زوجتي وقت البطولات. غلط طبعا. خلي حاجه طبيعيه، كل واشرب عادي، حاجه طبيعيه. ده بيساعدك على تنشيط الهرمونات الطبيعيه اللي في الجسم. في معلومه ثانيه كمان غلط جدا، يجي يتمرنك مثلا ترابيس يعمل لك كده. ايه ده؟ النبي بتيجي لا يا جدعان الترابيز بص بتنزل بالراحه، لازم تسال. الترابيز دي مش اقل من 17 عده. عملت 10 عدات ملهاش لازمه، لان عدد صغيره عاوزه تكرار عشان تشتغل. وفي حاجات كتير الشباب يشوفوا حاجه يقولوا امين. فكر واسال ليه الانسان الغبي ده بيعمل الحاجه دي؟ ليه؟ او الانسان اللي مش غبي ليه؟ ايه السبب؟ فكر فيها ليه؟ طب هتعمل ايه؟ قبل ما تقلد. ايه يعني واحد مثلا بطل مثلا روني كولز تمريناته كتير غلط، وشوف ايه اللي حصل له بعد ده كله. تمرينات فوق العادي، اثرت على العظم، ماشي مع كتيف. فما تقلدوش اي حاجه. مش معناها في حد واحد يقول لك الوزن التقيل هو اللي بيعمل عضلات. الشله الواد وزنه 70 كيلو، الشله في 100 كيلو، وثلاثه بيساعدوه من ورا. يقول لك انا بتمرن بوزن تقيل. طب انت شلت حاجه يا ابني عشان تتمرن وزن تقيل؟ طب اتمرن على قدك، على قد جسمك. شيل حديدك، هو تقل وخلاص. شيل معايا، انا كنت بتمرن ب 200 كيلو وهو مش شايل منهم غير 20 كيلو. يا جماعه ما تقلدوش، فكروا. ربنا ادانا عقل. العقل ده مش عشان نشرحه ونفرحه، عقل عشان نفكر فيه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، وكل سنه وانتم طيبين، ومفيش حد يزعل مني. ها؟